خاصك الا عاد طبطب عليا، طبطب عليا في الاخر د الشهر في الصبري خصو يكون مطبز. عاو ماشي اللي بدا السروال د علي بابا عاو. 2 سنتيم، جوج. واتي على هذا الحساب ما تخور لي عيني، ما فيش باش نقصوا من دا السروال. عبد اللطيف، ديك الشغل اللي في ال dépôt كامل سالينا، عملناه في الميكس. مزيان، واخ، الله يرضي عليكم. الله يحرق اللي ما كره دا الخياطه. بنادم يمشي يخدم في الغايطه ولا دا الخياطه، بنادم يمشي يبيع الثوب. عبد اللطيف خاي، الا عندي لك واحد الطلب، هذا السروال خاصني نقص منه واحد 2 سنتيم الا كنتي مساعد. واش غنقول لك؟ دابا كلشي مشى في حاله، باقي يا عمي عسلام فوقي تما، حق راه نطلعوا له يجي يعدلوا لك. صافي، انا نعطي له دابا يجي. عمي عبد السلام، مصاب عليكم، سالي تما دابا. اللهم كان عندي ديك القبطه د العوا ولا ضربت فيها ضربه. عمي عبد السلام، يا عمي عبد السلام. عمي عبد السلام، شوف هاد السروال، الله يرضي عليك، تنقص لي منه واحد 2 سنتيم. ايوا عبد اللطيف، عاو ماشي اللي بدا السروال د علي بابا، عاو ماشي نقص منه. شحال باش تنقص من دا السروال؟ اللي غتنقص منه 2 سنتيم، جوج. واتي على هذا الحساب ما تخور لي عيني، ما فيش باش نقصوا من دا السروال. خصك عا 2 سنتيم، ما خصكش اللي يحط داخلك ديك الشلاك اللي تبقى تنقل بهم على عباد الله. حرقد دابا حتى الساعة الاخرى عاد ماشي اللي بدا السروال وتقول لي نقص منه. انا ماشي نقص منه، والله حتى نوريك حتى انا عاود. ها انا باش نوريك تنعمل لك الخياطة ديال البراده. هافاي انا بقى نحمق راسي وما بقى نعبر، الله يعبر لك الكفن. ها انا نحمق راسي انا، هافاي. السروال ما عرف واش وجدو ولا ما وجدوش هاد عمي عبد السلام. عبد الوقاف عاوش، بسم الله الرحمن الرحيم. عمي عبد السلام، ساليتي لي داك السروال؟ السروال عدلته، ها هو فيو. اخر مرة ما تجيب لي شي سروال، عندي الشغل ديالها، ما بقاش نزيد ساعة ونزيد الروتوش عباد الله. الله يرضي هافاي. عليك يا عمي عبد السلام، الله يرضي اي. عليك. اذا لا دوخم بقى طبطب عليا، خاصك الا عاد طبطب عليا، طبطب عليا في الاخر د الشهر في الصبري خصو يكون مطبز. وطبطب عليا بالزرق تما نعرفك الترطيبه واعره، مشي طبطب عليا على الخاوي ها.